La plupart ديال الناس كيطيحوا في هذا الفخ ديال المقارنات. Une fois كتقارن راسك، حياتك مع حياة واحد اخر، كطيح في واحد المتاهه، واحد الشك. انت راك غادي في الطريق الصحيحه، ولكن une fois كدير ديك المقارنات، surtout داكشي اللي كتشوفو في السوشيال ميديا، راه داكشي غير كذوب، داكشي غير وهم، راه تيبيعوا لكم غير الوهم. الله تشوف داكشي في الواقع، راه داكشي كامل غير كذوب. تيبيعوا لكم واحد الصورة اللي اصلا هو راه عارف ان ديك الصورة اللي كيبيع لكم راه ماشي ديالو اصلا. وقارن صاحبي راسك براسك وشوف كيف كنتي وكيف وليتي دابا، وخدم على طريقه التفكير ديالك. قرا كتوبة ديال self development، وقرا حتى كتوبة ديال ال psychologie، وقرا داكشي اللي غادي ينفعك في حياتك، وحتى شوف les podcasts.